Yo yo yo، السلام عليكم الدراري، كنتمنى تكونوا بخير tranquille كيف ديما. صافي، لوحوا الادوات، جمعوا الدوزان الدراري. اليوم كاين review ديال ايقونة جوج، ايقونة جوج الاخوان. عرفتي شنو هو؟ شبعان هربانه ايقونة جوج الاخوان. المهم، بالنسبة للدراري اللي مشينا ضربنا بكم دويره في الجامب شو، شفنا ال plan كيفاش داير مع الاخوان تا هما المتتبعين والناس اللي كيتبعوا الراب ديال الكواكب الاخرى. المهم، حنا رجعنا دابا المورفين، غنديروا اليوم review ناضي الدراري، ايقونة جوج. اسمع اسمع اسمع، تسمع اسمع صاحبي، خليني من هنا. ويلا دابا ترجعوا ديروا ال review الدراري، نقيتوا ودنيكم شويه. اسمع اسمع. عمر شيفاغو صوباني لارغو من ميلادو المورفو contre-courant كيسومو obrigado مشرطه لا. هنا باش يبدا ال track تيقول لك عيش عيشه عمر شيفاغو. الشخصية ديال يوري شيفاغو في الفيلم ديال دكتور زيفاغو مثلها عمر الشريف، وهنا هو دار واحد التخليطه، فهمتيني، واحد اللعيبة. قال لك عيش العيشة ديال عمر شيفاغو. عمر شريف كان مبليب، فهمتيني، قمار numéro 1، فهمتيني، لدرجة انه سمعت انه كان ممنوع من انه يلعب الرولات، فهمتي، وكان pronostiqueur خطير، فهمتي، كان كيجيب ال pronostic ديال الخيل ديال بزاف د اللعيبات. علاش قال لك عيش عمر العيشة ديال عمر شيفاغو؟ au même temps دكتور زيفاغو فداك le côté ديالو، حيت في الشخصية ديال شيفاغو في le film انه كان هو دكتور و au même temps poète، فهمتي، كان عاصر ديك ال période ديال بداية ديال الاتحاد السوفيتي ودوك اللعيبات، وكان déjà هو contre ما عرفت contre ال système ولا contre ال système russe، فهمتي ال plan. المهم هو دار هاد ال mix هذا، فهمتيني، ديك العبارة poète و en même temps ناري ناري، عرفتي شنو هو؟ واحد paradoxe مقود الدراري. تيقول لك سوفاني لارغو، سوفاني لارغو يعني مقود في لارغو، فهمتي، مقود في الكتابة، في ال texte، فهمتي، في ال lyrics، هو اللي sauva زعما الراب. تيدوي يمكن هنا تيدوي على الكتابة ديالو في الراب واللعيبات. يقول لك من ميلادو المورفو contre-courant كيسومو، يعني ملي هو صغير هو ديما، فهمتيني، عنده الراي ديالو والنظرة ديالو، فهمتي، ديما هو ما تابعش القطيع، فهمتي، contre-courant كيسومو، فهمتي، حيت ال saumon في واحد ال période يمكن في العام تيقطع contre ال courant، فهمتيني. المهم باش يحط البيض اولا شي لعيبة فحال هكا، المهم تتقلبوا على المعلومة ديال ال saumon راه كيمشي contre في اتجاه عكس التيار. obrigado مشرطه لاجو، هنا يمكن واش يدوي على ال plan ديال obrigado هي merci normalement بالبرتغاليه. مشرطه لاجو، مشرطه لاجو عندها فكرت فيها في جوج ديال القضيات. ملي تيقول مشرطه لاجو peut-être كيدوي على داك ال plan، شكون هما normalement اللي كيشرطوا لاجو في افارقه؟ تيكونوا عبيد، فهمتيني. ومشرطه la joue يعني محنك، فهمتي؟ وتنقولوا انسان محنك باللغة العربية راه انسان اللي، فهمتيني، محنك، عنده تجربه وعنده expérience. تقدر تكون عندها des significations ديالها الاخوان. المهم نتوما الا فكرتوا في شي لعيبة اخرى قولوها لي في les commentaires. بين ال moustache mariage مكسيكي، هاد القضية ما فهمتهاش. mariage مكسيكي ما شنو هو ال plan؟ بين ال moustache mariage مكسيكي، مخلوق من طين، يمكن حيت افريقي. ناري هاد اللعيبة هادي كنقول لك من الانسان خلق من طين، فهمتيني؟ وهنايا بحال هو واش ناري عرفتي على لعيبة كيدير مخلوق من طين، يمكن حيت افريقي. واش غير الافارقة اللي مخلوقين من الطين؟ زعما مقود هذاك le côté. ناري على plan الدراري. مع les marabouts الحشمة و les tabous. مع les marabouts هما الدجالين والمشعوذين. الحشمة فهادشي كيدوي على هو على la société، فهمتي؟ شنو كاين في la société، فهمتيني؟ التشعويد، العيبات، الحشمة و les tabous. تبعنا الفرنسيس، كملوا. ناري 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 ناري. هنايا تيقول لك مع les marabouts الحشمة و les tabous، تبعنا فرانسيس، زعما تبعنا الفرنساويين في كلشي الا جول فيري. جول فيري هو اللي كان دار هذاك القانون ديال اجباريه التعليم الدراري، ال plan ديال اجباريه التعليم الابتدائي للدراري الصغار في فرنسا، فهمتي؟ كان داروا واحد بحال واحد القرار اولا واحد اللعيبة يعني obligatoirement ديال الولاد المدرسة يقراو. حنا تبعنا les Français في كل شيء، زعما في العادات ديالهم ودوك اللعيبات، ولكن كنبغيو نتشبهوا بهم، ولكن ما تبعناهمش في الحاجة اللي ضرورية الا وهي اجباريه التعليم ومحاربه الهدر المدرسي. كملوا. تيقول لك طريق ال château ملبس chevalier sabot، يعني في طريق ال château بحال هو غادي لواحد ال château، يعني تيشبه يعني ال parcours ديالو يمكن في الراب، وملبس cheval ديالو sabot، يعني ملبس العود sabot، هما دوك يمكن دوك الصفايح، يمكن باش ما يزلقش في الطريق او لا شي حاجة بحال هكا، بحال باش يبقى غادي بخطوات ثابتة نحو القمه واقعا. وعندها ملي كتشوف راه كتعطيك واحد l'image، فهمتي؟ داكشي بحال médiéval، فهمتي؟ شي واحد جاي في العود طرق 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 غادي لل château. ناري ناري على بلانات، على تصاور كي دايرين بزاف المورفين. واصله ال top في راسو في tendon téléthon الريما بين الحروف اللي تكتبتي بلا loupe. هنا تيقول لك mémoire واصله لل top 1 في la soupe. هاد ال top 1 في la soupe هي واحد la bande dessinée كانت في الثمانينات، وهاد ال top 1 هو كانت واحد ال marmite فهاديك la bande dessinée، يعني واحد الجميلة فهاديك la bande dessinée سميتها top 1. الا كان قال لها شي واحد في la soupe top 1 في la soupe، فهمتي؟ كتبدا كطيب في صويب. هذا هو ال plan ديالها. يعني هنا اللي بغى يوصل بانه كيقول لك ال mémoire ديالو زعما راه قديم، فهمتي؟ راه عنده des mémoires وعنده ذكريات قدام بزاف. وهنا تيجبد fêtandon téléthon، حيت التيليتون كانت واحد l'émission من خلالها كيجمعوا التبرعات لدوك اللي عندهم les maladies rares و les maladies génétiques، وكانوا كيديروا واحد l'émission فيها الموسيقى وداكشي، ومن خلال هذيك l'émission بحال ال plan اللي كانوا كيديروا ديال SIDAction واللعيبات، كيجيبوا فنانين مشهورين ومغنيين واللعيبات، وتي تي يعني تيجمعوا التبرعات. قديمة تيليطون 1987 فاش بدات في فرنسا، حيت هي اول حاجة les Américains هما اللي بداو بهذا النوع، حيت les Américains هما اللي جابوا امريكا، فهمتي؟ America's Got Talent، Jerry Springer Show، هاد برامج الواقع اللي كنشوفوا دابا، وكانوا les Européens كياخذوهم وكيديروهم ب des versions ديالهم، ونجح نجاح منقطع النظير التيليطون في فرنسا. كملوا الدراري. قودالي هنا تيقول الريمه بين الحروف حيت كتابتي بلا loupe، يعني ما هنا هادي ego trip، فهمتي؟ يعني بقوة ما هو مقود، يعني même ما بين الحروف ديالو كتلقى les rimes، فهمتي؟ بلا حيت كتابتي بلا loupe، يعني تيدير مكبره اولا شي لعيبة باش بحال تيخبي دوك les rimes وسط دوك الاحرف. روابا اللي تبعوا ال vibe دغيا ماتوا بزاف ديال الروابا اللي شفتوهم نتوما في ال carrière ديالهم، يعني في هاد 20 عام نقولوا واحد بحال هكاك ماشي 2004 2006 اللي تبعوا بزاف ديال les styles، و dernièrement دراري بزاف تبعوا trap، شي تبع الراي، شي تبع التراي، فهمتي؟ ولكن ما ضاموش دغيا ماتوا، وانتوما كتعرفوهم، يعني باش كتطلع باش كتنزل. تيبقى غير المورفو authentique، يعني تيبقى غير المورفو authentique اللي حقيقي، فهمتيني؟ Choix les beats، choix les mots، يعني كياخذ وقته فاش كيبغي يحط شي beat او لا كيقول لك ما كنتش ناشر القديده، فهمتي؟ كان كيمضي الحديده. هذا هو ال plan، يعني كتصبر وكتاخذ produit زوين. يقول لك مركن d'office، ماشي باغي نولي يعني داك l'esprit américain او ديك الحياه، يعني بحال تيعيش هو داك التمركين، ماشي باغي يولي ميريكاني. تنقول لراسي صبر قدام لافابو. هاد اللقطة واعرة الدراري، شي واحد الا ما عمرو، انا المهم انا تخيلتها فحال هكا، فهمتي؟ يقدر يكون هو كان كيشبه بها situation triste، فهمتي؟ اللي كتكون كتشجع راسك قدام المراية وكتكون مضيوم وكتقول ديك اللعبة صبر وكذا. ولكن انا جاتني في بالي l'image ديال ملي كتكون، فهمتي، جاي سكران او لا شي لعيبة كتفوت في الشراب ولا شي، وكتوقف قدام المراية وكتبقى كتقول ديك، كتصبر راسك، فهمتي؟ كتقول غادي دوز، غادي دوز، فهمتي؟ غادي نصحى، ولا ضارب شي لعيبة كتبقى غادي نصحى. ناري، جاتني انا بحال هكا ديال l'image اللي جاتني. تندور في بلاصتي بسطر تنضرب اولي، يعني هادي تندور في بلاصتي بسطر، يمكن فاش تيكتب شي سطر بقوة ما تيبان ليه داك السطر ناضي تيبقى يدور في بلاصتو تيضرب اولي، هي تينقز، فهمتي؟ انا جاتني ollie ولا تندير ollie، هي تندير ollie، هي ollie ديال سكيت بورد اولا في ال BMX كتقدر دير ollie، فهمتي؟ هي واحد التنقيزه، انا جاتني بحال هكا. وتقدر تكون سطر كيدوي على شي سطر واحد اخر، فهمتي؟ شي سطر ابيض anglais. نكملوا الدراري، نكملوا، والله الا track واعر. هذا راه clash الدراري. تيقول لك anglais français rap marocain، يعني تيميكسي l'anglais français في الراب marocain ديالو. الهضرة مترجمة راه غير حليب au lait. وهنا كي بزاف دابا كنشوفوا هذا الراب اللي ولا دابا اللي كي flow، كيبغيو يحطوا des flows بحال ال rap américain في des instrus américains، فهمتيني؟ كيبغيو يتشبهوا يعني بحال ال hip hop مترجم، فهمتيني؟ بحال كتفرج في شي فيلم sous-titré، فهمتيني؟ بحال كتفرج في شي فيلم في MBC 2 ولا شي لعيبة وكتقرا ال sous-titrage بالعربيه. واش فهمتوا ال plan الدراري؟ هذاك ما راب ما والو، ماشي شي راب حقيقي. انا المهم هذا الراي ديالي، فهمتي؟ même هادشي اللي سمعنا dernièrement في الجام شو، وهاد ال clash ديال وينزا الديب قبيلة سمعتو في العشيه، فهمتي؟ عادي، فهمتي؟ ما مدهشني ما والو زعما. Système D le Figaro. هاد système D هو بحال كتقول l'art de se débrouiller او la capacité او ديك تكون عندك القدرة انك تادابتا مع الظروف واللعيبات اعتمادا على ال logique والمنطق ديالك، مثلا في des situations بدون مساعدات او بلا ما يوريك شي واحد هذيك الحاجة، نتايا كتقدر انك تنجم راسك او فهمتي sauver راسك في واحد la situation، فهمتي؟ بحال مثلا هو الا كان دوا على هنا ال système D يمكن كيدوي على ال plan ديال الراب، فهمتي؟ ما وراه حتى شي واحد، اعتمادا على داكشي اللي كان سمع ويمكن على عقلو والكودات اللي لقاو داكشي، فهمتيني؟ قدر انه يخرج راسو في الراب المغربي ويجيب واحد ال style اللي هو جديد. و Le Figaro يمكن هذا تيقصد به واش ال journal Le Figaro journal français، ولا تيقصد به ال personnage ديال Pierre Augustin Beaumarchais اللي كاين في Le Barbier de Séville، هذاك Le Figaro في personnage ديال Le Figaro، حيت كاين بصح. وتا هو كان Le Figaro زعما واحد ال personnage، هو personnage de théâtre، فهمتيني؟ personnage اللي اونتو زعما متحمس، فهمتي؟ كان محب للحياة واللعيبات، وكان عنده عاوتاني واحد le côté اللي بحال نقولوا شوية في واحد النوع ديال الوقاحة اللي ايجابية، فهمتي ال plan؟ فيه واحد النوع ديال التمرد او لا شي حاجة بحال هكا، والدهاء surtout الدهاء. تيقول لك الراب مغربي واحد légende، في الراب مغربي واحد légende، يمكن المورفو هو اللي كاين، هادشي اللي تيقول، ماشي مفيزي ولا parano، زعما ماشي محسوس او لا، فهمتيني؟ دا فهمتيني مشات فيا بارانويا، الا مشات لي la chaîne ما غنبكيش في les ondes، زعما عادي تمشي la chaîne ماشي مشكل. هو هنا يمكن تيدق على ال plan ديال Class A، je pense واقيلا هنايا هذا clash ال Class A. فوق البلاستيك وبانيو، هو العملية فاش كيكونوا كينفضوا الكيف باش يجبدوا الحشيش الدراري، هو يمكن كيشد. او كيشد le ton او لا كيحط ال percussion ديالو على داكشي اللي غيقصر وهو كينفض، او لا كيستعمل هذاك ال percussion ديال النفيض باش يحط عليها هادشي. لا اخويا انا ما فهمتش والو، انا والله ما فهمتش والو. track مقود بزاف الدراري من الاخر. هنايا تيقول لك مول 2020 والسيناريو، يعني هو مول النظرية ديال 2020، فهمتي، اللي تحققوا فيها بزاف ديال اللعيبات وبزاف التوشيات اللي كان قالوا المورفين قبل وتحققوا الدراري. والسيناريو يعني السيناريو اللي طاري دابا مورا 2020 ديال الروابا اللي فهمتي اللي شوتا، وديال الروابا اللي ما صدقوش، اللي قلبوا فهمتيني التوجه ديالهم، كانوا تيقولوا هضره فهمتيني كانوا يمكن anti-système وما بقاوش anti-système ولاو، فهمتيني. راكم عارفين الدراري، خليونا راه كندوزوها باش نتوما راكم عارفين على شكون اللي كنقصدو. اللي syllabe خاص يدوز virement، يعني اللي حط شي rime multisyllabique او لا شي حاجة خاصنا ندوزو له virement، زعما بحال خاصو يدوز ليا virement، فهمتي، بحال راه علمتك كيفاش تحط les syllabes، فهمتي. يعني تيقول لك officiel وكاع الجمل citation، يعني اي punch دابا نيت غادي نهزوه من هنايا غتلقى فيه شي لعيبه، فهمتي، يعني بحال ال plan ديال عيشه عمر شيفاغو، فهمتي، سوفاني لارغو، يعني بحال هاد السطوره هادو، فهمتي. machine à coudre حنا بلينا كلش passé معروف غوادالوب راكي la danse شطحنا على mort. machine à coudre حنا بلينا كلش، فهمتي، يعني ملي كتكون كتخيط machine à coudre كدوز على، فهمتي، على كلشي كدوز، فهمتي، يعني كلشي تبلا بالمورفين، فهمتي، ماكينة ديال الخياط. passé معروف القوادالوب، فهمتي، passé ديال المورفين معروف، والقوادالوب يعني ديما تيعيش، فهمتي، ديما الراب ديالو مقود، فهمتي، القوادالوب يعني ديما القواده في الراب، فهمتي، داكشي ناضي. الدراري راه سمعت هذيك ال snippet ديالو ديال يا ربي تطلق هذاك ال disque، يا ربي يا صاحبي ديال ما كنتش ناشر القديده كنضي الحديدة قدر الامكان. الدراري والله الا شي واحد ال beat كي داير اصاحبي مورفين. تيقول لك طراكي la danse شطح مع la mort، فهمتي، في طريقي غتبورش كي طريق الناظور، فهمتي. الناس اللي فايتين شادين طريق الشمال، وزان، الشاون، طنجة، حسيمة، الناظور، راه غتعرفوا الدراري علاش قال هذيك اللعيبه، حيت واحد الطبيعة مقوده، فهمتي، كتدخل كتشد ديك القشعريره وسط من هذيك الطريق، فهمتي، وسط الغابات والجبال واللعيبات، و même في الفيراجات اللي serrées تما بزاف. تبوش كي طريق الناظور اختراع تيهني escalator الوطا كيزب، يعني اختراع كيهني escalator تيشبه يعني بالراب ديالو، الا تمزكتي ليه كتفهم بزاف لعيبات، كيسهل عليك المأمورية انه تيحلك دماغك، فهمتي، يعني تتولي تقدر تفهم شي لعيبات easy بلا ما تاخذ فيهم الوقت، يعني غيهنيك. ضربه جالوق تنسجل مقلوي يسمو نامور روا باكيطان ضربه جالوق، فهمتيني، يعني كاملين ضاربين الجالوق، ما كاينش شي واحد ضارب ال original، زعما يمكن كيدوي على ال bling bling ديالهم ولا لعيبات. خنتك مع الميكرو كاع تنسجل طن خنتك مع الميكرو وكاع الماطوس. track واعر الاخوان والله الا احسن ايقونة، فهمتيني. الايقونه الاخرى حتى هي واعرة، ولكن هذه مختصره، فهمتي، ترى ما يمكنش الدراري. شوفوا عاودوا رجعوا الدراري، حاولوا تقراو les paroles والله حتى واعرين. المهم كان هذا هو ال review الاخوان، كنتمنى تكونوا انبسطتوا بهاد الخلاوه المصريين بهاد ال review هذا، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. Peace. يقدر يكون reaction، يقدر يكون اي لعيبة، فهمتي. المهم غنهزو القافلة وغنمشيو ندورو نشوفوا شنو واقع في لعيبات اخرين. Peace الاخوان.